السلام عليكم. واش حتى نتوما كتحسوا الفاتورة ديال الضو طلعت بزاف وما بقيتوش فاهمين علاش؟ اليوم غادي نكتشف لكم هذا السر. العداد كيلووات ساعة من شركة شنايدر إلكتريك كنركبوه في الطابلو ديال الدار ديالنا، هو اللي كيسجل لينا كل استهلاك ديالنا. هذا الجهاز كيخدم بحال العين، كيشوف شحال من كهرباء كيستهلك لينا كل جهاز في الدار. غادي نعطيو مثال بسيط. عندك ال chauffe-eau ديال الضو في الدار كيخدم ب 2000 واط، شغلتيه ساعتين، العداد غادي يسجل 4 كيلو واط ساعة. هاد الارقام كيتجمعوا لنا مع باقي الاجهزة، كيطلعوا لنا في ورقة ديال الفاتورة. الفائدة الكبيرة هي انك تقدر تراقب الاستهلاك ديالك بنفسك. اذا لاحظتي الارقام كيتزادوا بسرعة، عرف الاجهزة الثقيلة مشعوله بزاف. الفاتورة ماشي لغز، هي نتيجة مباشرة الارقام اللي كيسجلها العداد في الدار. راقب الاستهلاك ديالك وغادي تلاحظ الفرق في المصاريف.